مرحبا بكم في القناة ديالي. الاسم ديالي هو مريم اللي كيشاهدني لأول مرة. في إطار الوصفات السهلة اليوم جيت نقدم لكم نوع ثاني من أنواع لي بانكيك. كنت قدمت في حلقة سابقة راه غتشوفوها في الرابط اللي غيظهر في أعلى الشاشة اللي غيحيلكم على الفيديو اللي كنت حضرت فيه البانكيك الياباني. هذا من بين أسهل البانكيك اللي ممكن تحضروهم. غنمروا للمقادير. غنحتاجوا 2 ديال البيضتين، ماشي مشكل يكونوا بحرارة الغرفة ولا من الثلاجة ناخذوهم مباشرة. غنضيفوا عليهم ملعقة مائدة من السكر. غنخلطوهم ونتأكدوا من داك الحبيبات دابوا لينا. قبل ما نقوم بالإضافة ديال الحليب، هنا عندي 200 ملل من الحليب، ماشي دافئ وماشي بارد، بحرارة المطبخ. غنحرك العناصر ديالي جيدا حتى يمتزج لي البيض مع الحليب والسكر ايضا. هنا غندوز المكونات الجافة اللي غنضيفها من بعد ما غنقوم بالنخل ديالها. غنحتاج 200 غرام من الدقيق، ما يعادل كوب وربع كوب من الدقيق. هنا المقاييس ولا المعايير ديال الاكواب. غنحتاج ايضا ملعقتين شاي من خميرة الحلويات، ما يعادل كيس واحد. غنضيف عليهم السكر المنكه بالفانيلا، ولا ممكن نستخدم حتى مستحضر خلاصة الفانيلا الطبيعية. غنتأكد من ان العناصر ديالي كاملة تصفات ليا جيدا. هادشي غير باش نضمنوا بان البانكيك اللي غنقوموا بالاعداد ديالهم ما يلقاوش فيهم حبيبات ديال الدقيق اللي مازال باقا متكتله فيهم. غنقوم بالخلط ديال العناصر ديالي جيدا، وهو من الاحسن اننا نخلي هاد العجين ديالي ترتاح على الاقل واحد مده ديال 15 دقيقه. هنا استخدمت كوب معياري اللي هزيت به باش نضمن ان المقياس ديال البانكيكس ديالي يكون شكل موحد ما بيناتهم. الاحسن انكم توفروا على مقلاة ذات نوعيه جيده اللي ما كتلصقش. الا ما كانش عندكم ممكن تستخدموا القليل من الزبده او الزيت اللي تدهنوا به المقلاة ديالكم قبل اضافه البانكيك ديالكم. هنا كتسنى عليها 2 دقائق على الوجه ديالها، وكنقلبها قبل ما الوجه ديالها نبدا نلاحظ فيه ثقوب. هذا هو اللي غيخليها انها تكون ناجحه في الطبخ ديالها. هنا كتلاحظوا انني فوا كنقلبها كتبدا ترتفع. الطبخ ديالها غياخذ مني تقريبا 4 ديال الدقائق حتى 5 ديال دقيقتين لكل وجه من اوجه البانكيك. هنا انا غير بغيت نوضح لكم استخدمت طيبه بانكيك وحده في المقلاة. ممكن نتوما تقوموا باعداد 4 ديال البانكيكس في المقلاة، حيت الحجم ديالها قادر يتسع ليا ل4 ولا 3 ديال لي بانكيك. نفس العمليه غنقوم بها مع البانكيك. هنا متنساوش ان الفيديو ديالي راه مسرعه، ولكن هنا كما كتلاحظوا انني غنقلب قبل ما الوجه ديالها يتكونوا فيه ديك الثقوب. الطهي ديال لي بانكيك ما غاديش ياخذ مني اكثر من 4 دقائق ولا 5 دقائق، بحساب دقيقتين لكل وجه من اوجه البانكيك. كل جهه غنخليها فوق الموقد على نار هادئه دقيقتين، وغنقلبها دقيقتين اخرى. شيء اخر من الضروري الاشاره ليه هو ان النار خاصها تكون مهيله، ماشي متوسطه وماشي عاليه، والا البانكيك ديالكم ما غاديش يطيبوا وغيتحرقوا. نقوم بازاله اخر بانكيك قمت بالطهي ديالها. هنايا راه خرج لي العدد كبر من هذا، غير هذا هو العدد اللي اختاريت انني نقدمه لكم. ممكن تقدموه مع الزبده، العسل، مع الميبل سيروب، ممكن تقدموه مع صوص الشوكولاته، مع الفواكه اللي كتوفروا عليها في المنزل. هذا موسم الفراوله او التوت ممكن تستخدموه، علاش لا. ممكن يتقدم ايضا حتى مع القشده المخفوقه، هذا اختيارك يرجع لكم. الوصفه ديال اليوم انا اكيده ان ما كتحتاجش منكم تكونوا محترفين للطبخ. انا اكيده ان مع هذه الوصفه اللي عمره ما دخل المطبخ حضر شي حاجه للعائله ديالو ولا حضرها لنفسه، اليوم غيقوم بالتحضير ديالها مع هذه الوصفه السهله. كيبقاو البانكيك من اشهر الوصفات الامريكيه
اللي كيقوم بالتحضير ديالها اثناء وجبات الفطور. ممكن حتى نتوما تحضروها في الفطور او تحضروها للاطفال ديالكم. ما كتحتاجش منكم تكونوا طهاة متمرسين باش تقوموا بالاعداد ديالها. وصفه سهله، ما كتاخذش منكم بزاف ديال الوقت لا في الاعداد ولا في التحضير. ما كتحتاج ايضا العديد من المقادير. بغيت نقول لكم شكرا. اليوم وصلنا ل 100 مشترك، العائله بدات كتكبر. شكرا على التعاليق ديالكم، على الدعم ديالكم. كنتسناكم في فيديو جديد مع وصفه جديده. ما تنساوش الاشتراك في القناه الى عجبكم الفيديو، الى كان هذه اول مره كتشاهدوني فيها، ونشوفكم عما قريب.